خطوة إجبارية وأنت لازم وضروري عليك انك تعملها بعد ما يتم انشاء حسابك على جوجل ادسنس، منعا لتعليق حسابك على جوجل ادسنس في المستقبل. طيب ايه هي يا عم هشام الخطوة دي؟ الخطوة دي بكل بساطة وهي انك لازم تقدم معلومات الضرائب الخاصة بالولايات المتحدة الامريكية في جوجل ادسنس. طيب ايه لازمة تقديم المعلومات الضريبية؟ تقديم المعلومات الضريبية لازمتها حاجتين. الحاجة الاولى عشان ما يتخصمش منك من اجمالي المبلغ اللي انت هتاخده 30%، والحاجة التانية عشان ما يتمش تعليق حسابك على جوجل ادسنس وممكن ساعتها الدفعه ما توصلكش اصلا، فساعتها انت وبختك يا هيحصل كده يا هيحصل كده. فلازم تقدم المعلومات الضريبيه الخاصه بالولايات المتحده. طيب هنقدم المعلومات الضريبيه دي ازاي؟ هتدخل على حسابك على جوجل ادسنس بشكل طبيعي، بعد كده هتيجي هنا على الجزء اللي هو بتاع الدفعات. من الدفعات هتيجي على معلومات الدفع، بعد ما بتنزل على معلومات الدفع او بتدخل على معلومات الدفع هتيجي هنا على اداره الاعدادات، بتضغط عليها بالمنظر ده. بعد ما بتضغط على اداره الاعدادات بيدخلك على حساب الدفعات الخاص بيك. بتنزل تحت، بعد ما بتنزل تحت بيقول لك معلومات الضرائب في الولايات المتحده، وهي دي المعلومات الضريبيه اللي انت اجباري وضروري عليك تقدمها. هتقدمها ازاي؟ هنعرف دلوقتي مع بعضينا. بتيجي بتضغط على علامه القلم اللي جنبها بالمنظر ده، بيطلع لك هنا جزء كده تحت معلومات الضرائب بيقول لك اداره المعلومات الضريبيه. بتضغط عليها، بعد ما بتضغط عليها بيدخلك على الصفحه دي، مالكش اي دعوه بيها خالص. بتضغط على اضافه المعلومات الضريبيه، بعد ما بتضغط على اضافه المعلومات الضريبيه بتضغط هنا على فتح النموذج. هيعوز ان هو ياكد معاك الرقم السري او الباسورد بتاع الحساب، تدخل له الباسورد بتاع الحساب. بعد ما دخلت الباسورد بتاع الحساب بيدخلك مباشره على المعلومات الضريبيه. بيقول لك معلومات عن الضرائب في الولايات المتحده. ما هو نوع حسابك؟ الحساب اللي انت بتعمله نوعه ايه؟ طبعا احنا نوعه فردي زي ما كنا بنعمله في اول لما انشانا حساب جوجل ادسنس، انشاناه فردي. فبنعمل هنا فردي وبعد كده بندوس على التالي. هل انت مواطن مقيم في الولايات المتحده؟ طبعا الحساب ده صاحبته مش مقيمه في الولايات المتحده، فهنضغط هنا على لا وهنعمل التالي. هنا بيقول لك اختيار نوع النموذج، انت بتختار نوع نموذج من الاثنين دول. طب ايه اللي انا بختاره او ايه المفروض اللي انا اختاره؟ هو اول نموذج اللي هو W8BAN ده، بتضغط عليه بالشكل ده وبتك على فتح النموذج. بعد ما بتضغط على فتح النموذج بيبدا يدخلك على المرحله الثانيه، والمرحله الثانيه دي انا عايزك ان انت تركز معايا فيها بشكل كويس جدا. هنا بيقول لك اسم المالك المستفيد، يعني بمعنى اصح كده بالبلدي اسم حسابك على جوجل ادسنس. بتيجي بتدخل على حسابك على جوجل ادسنس بقى بالمنظر ده، عشان انت لازم معلومات الضريبيه تكتبها باللغه الانجليزيه، ما ينفعش تماما ان انت تكتبها باللغه العربيه. واعرفك ازاي دلوقتي ان انت تترجم من العربي للانجليزي. هتدخل بس الاول على حسابك على جوجل ادسنس بشكل طبيعي خالص، بعد كده بتيجي على الدفعات، ومن الدفعات على معلومات الدفع، وبتيجي هنا على اداره الاعدادات عشان ندخل بقى نجيب البيانات بتاعتنا من حسابنا على جوجل ادسنس. وبتيجي بتنزل تحت هنا كده بتلاقي عندك الاسم والعنوان، والاسم والعنوان دول هو اللي احنا الحاجات اللي هناخدها عشان نحطها في المعلومات الضريبيه. بس قبل ما ناخد الاسم والعنوان عشان نحطهم في المعلومات الضريبيه انا عايزك تفتح الترجمه بتاعه جوجل. ترجمه جوجل تفتحها ازاي؟ بتدخل على جوجل بشكل طبيعي، بعد كده بتيجي هنا بتضغط على جوجل ترانسليت او الترجمه بتاعه جوجل عشان يبدا يترجم لك الاسم بتاعك من العربي للانجليزي والعنوان بتاعك برضو من العربي للانجليزي. هترجع على حساب جوجل ادسنس، هتيجي هنا هتاخد الاسم بتاعك بالمنظر ده، ترجع على ترجمه جوجل وتحط الاسم. هتلاقي ان الاسم على طول اوريدي بيترجم للغه الانجليزيه. خلصت من الاسم هتنزل تحت كده وهترجع على جوجل ادسنس تاني، هتجيب العنوان، هتيجي هنا على سطر العنوان الاول هتاخده كده بالمنظر ده كوبي، وترجع على الترجمه بتاعت جوجل هتحطه هنا بالمنظر ده بيست، او هتنسخه بمعنى اصح في الترجمه بتاعت جوجل. تنزل تحت برضو وهترجع على حساب جوجل تاني، هتاخد سطر العنوان التاني هتاخده برضو كوبي بالمنظر ده، ترجع على ترجمة جوجل هنا تحطه بيست. تنزل تحت بترجع تاني على حسابك على جوجل ادسنس وبتاخد الرمز البريدي. طب الرمز البريدي انت هتترجمه ليه يا عم هشام؟ انا مش هترجم الرمز البريدي، بس انا عايزه في الترجمة عشان هو بيطلبه منك في المعلومات الضريبية، او لو انت حافظه مفيش اي مشكلة على الاطلاق. انا بالنسبة لي هاخد الرمز البريدي ده كوبي واحطه هنا في الترجمة كده بيست. ارجع بقى على النموذج بتاع الضرايب، هاخد الاسم زي ما هو كتبه لي هنا باللغه الانجليزيه هاخده كوبي، وارجع هنا على اسم المستفيد احط الاسم. ادي كده انا خلصت من الاسم. هنيجي هنا على البلد او المنطقه التي تحمل جنسيته، اللي هي بمعنى اصح الحساب ده مصري يبقى مصر. ادي كده هنا حطيت مصر، بعد كده بتنزل تحت وبتضغط على التالي، بيدخلك هنا بيقول لك بلد او منطقه السكن مصر اللي احنا خلاص اخترناها، وبعد كده عنوان الشارع. انت بتيجي بتروح هنا على الترجمه بتاعت جوجل تاخد عنوان الشارع كوبي، وبترجع على النموذج الضريبي وبتحطه بيست. بتيجي هنا على الشقه والجناح بتحط باقي العنوان، او اللي هو بمعنى اصح سطر العنوان الثاني في حسابك على جوجل ادسنس. هرجع على ترجمه جوجل هاخده كوبي واجي هنا على المعلومات الضريبيه
احطه بيست. بتيجي بعد كده بتاخد اسم المركز او المدينه بتاعك من ترجمه جوجل، وبترجع على النموذج تاني بالشكل ده وبتحطه في القسم اللي هو بتاع المدينه. بعد كده المقاطعه، ايه هي المقاطعه؟ زي ما اتفقنا في الفيديو اللي فات بتاع انشاء حسابك على جوجل ادسنس ان المقاطعه دي هي المحافظه، فالمحافظه بتاعت الحساب ده القليوبيه، فهنيجي هنختار هنا القليوبيه. بعد كده الرمز البريدي، عرفت ليه كنت بقول لك هتحتاج الرمز البريدي؟ عشان هو هنا احتاجه في المعلومات الضريبيه. هاجي اروح اخد الرمز البريدي بتاعي بالمنظر ده وارجع على المعلومات الضريبيه تاني، احط الرمز البريدي هنا كده بيست. وبعد كده هضغط على العنوان البريدي مطابق لعنوان الإقامة، هعلم هنا كده علامة صح وهدوس على التالي. بعد كده بيدخلك على المعاهدة الضريبية، بتنزل تحت كده بالمنظر ده بيقول لك هل تريد المطالبة بنسبة اقتطاع أقل بموجب معاهدة ضريبية؟ أنا هتك هنا لا، لست مؤهلا للاستفادة من نسبة اقتطاع مخصصة للضريبة، وبعد كده هعمل التالي. بعد كده بيقول لك الأنشطة والخدمات التي تم تنفيذها في الولايات المتحدة الأمريكية، هل أجرى الشخص كذا أي نشاطات أو خدمات لصالح جوجل في الولايات المتحدة، أو هل يتوقع إجراء ذلك في المستقبل؟ هنضغط على لا، وبعد كده هيطلع لنا الإقرار ده، هنيجي هنا عليه هنعلم علامة صح، بعد كده هندوس على التالي. بعد ما دوسنا على التالي بيقول لك اوافق على ارسال مستندات بدون استخدام اوراق، او اوافق على استلام مستنداتي الضريبيه الكترونيا بدلا من البريد العادي. وهنا بمعنى اصح كل سنه جوجل ادسنس بيبعت لك الضرايب اللي هو خصمها منك، فانت عايز تستلمها عن طريق البريد التابع لمنطقتك ولا عايز تستلمها الكتروني. انا بصراحه انا بفضل ان احنا استخدام، او بمعنى اصح عدم استخدام اوراق، ده هو حتى بيقول لك الخيار المقترح. لو انت عايز يبعت لك الضرايب بتاعتك سنويا عن طريق البريد العادي بتاعك او البريد العادي الخاص بمنطقتك، بتدوس هنا استلام المستندات بالبريد العادي، ولكن انا بفضل عدم استخدام اوراق، ودي بيبعتها لك على الجيميل الخاص بالقناه، او الجيميل بمعنى اصح الخاص بحسابك على جوجل ادسنس. بعد كده بتدوس على التالي. بعد كده بتدوس على اؤكد انني راجعت المستندات الضريبيه المقدمه حسب علمي واعتقد انها صحيحه وسليمه كامله، تضغط عليها بالمنظر ده، تعلم عليها علامه صح وبتدوس على التالي. طبعا كل ده مالكش اي علاقه بيه تماما، بتدوس بس هنا كده على اقر مع تحمل عقوبه الحنس باليمين بما يلي، بتعلم عليها علامه صح، وبعد كده بتدوس على الاقرار ده برضو بتعلم عليها علامه صح، وبعد كده بتنزل تحت بالمنظر ده بيقول لك هل تؤكد انك المالك المستفيد الوارد اسمه في فقره التعريف الضريبي؟ بقول له نعم انا، وبعد كده بعمل ارسال. طبعا هنا تم قبول المعلومات الضريبيه بشكل طبيعي خالص بدون ما يقول لي ان هو عايز ارسال مستندات او ارسال بطاقه، لان بعد تحديثات ادسنس الاخيره اللي بدا ان هو يعملها كان بيحتاج ان انت تقدم بطاقه او تقدم اي اثبات للهويه عشان يقدر ان هو يثبت صحه الاسم. ولكن لو قدمتها بالترجمه الصحيحه اللي انا ترجمتها لك وعملتها بشكل دقيق زي ما عرفتك دلوقتي في الفيديو، هيتم قبول المعلومات الضريبيه بشكل طبيعي خالص اول لما تعمل ارسال للنموذج. وطبعا خلينا برضو عارفين حاجه، وخليني برضو اقول لك على المعلومه دي عشان تبقى انت عارف حاجه بشكل برضو مبسط وبشكل مفصل زي ما اتعودت عندي هنا في القناه ان انا بعرفك كل حاجه بشكل تفصيلي. هنا تاريخ ارسال المستندات 29 يناير 2026. طيب تاريخ انتهاء الصلاحيه 31 ديسمبر 2029. زمان كانت المعلومات الضريبيه صالحه لمده مدى الحياه، برضو بعد التحديثات اللي ادسنس بدا ان هو يعملها، او بعد العك اللي بدا ان هو يعمله في الفتره الاخيره، بدا ان هو يخلي النموذج الضريبي صالح لمده 3 سنين فقط لا غير. فانت عايزك ان انت تتابع، لان برضو اول لما يبدا ان هو ينتهي الصلاحيه بتاعته لازم انك بتعمل الخطوات دي من اول وجديد تاني. ولو عندك اي مشكله في حسابك على جوجل ادسنس، مش عارف انك تعمل الحساب، مش عارف انك تقدم المعلومات الضريبيه، مواجه اي مشكله بخصوص تعليق حسابك على جوجل ادسنس، تقدر انك تتواصل معايا للخدمات المدفوعه وهقدر ان انا احلها لك بشكل بسيط خالص. لو عندك اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشيرك وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.